وكانت أعظم انتصاراتي في نهاية هذا العام أنني خسرت الكثير، الكثير من أشباه الفرص وأشباه الأصدقاء وأشباه المحبين. خسرت الكثير وكسبت نفسي. صباح الخير ديسمبر، أنت آخر آمالنا في هذا العام، نأمل أن تكون أكثر برا بنا، فقد جاروا إخوتك علينا، فلتمر أنت بسلام. ففبراير طغى زلزاله بسوريا وتركيا فتألمنا، وفي أيلول تحول عرس العراق إلى بؤس ومأساة وتألمنا أيضا، وأيار ضرب مغربنا بزلزال مؤلم مؤسف، وأما أكتوبر فقد جار على غزة وأهلها وأتعب العرب أجمع. ديسمبر لتكن صباح الخير، فقد تعبنا من ظلام أشهر هذا العام. وها هو ديسمبر يلملم حقائب 12 شهرا مضوا بهنائهم وعنائهم، بضيقهم وفرجهم، ليعلن عن افتتاح عام جديد يرسم بين طياته أحداث جديدة ودروسا حديثة ومواقف طريفة وأخرى أليمة، لنكتب رواية جديدة بصفحات أيام عامنا الجديد. اللهم عاما كما نحب، عاما مليئا بما نتمنى، اللهم عاما بلا يأس ولا بؤس ولا ألم، بلا وجع ولا أنين. اللهم إني رضيت بألم هذا العام، فاجعل القادم أفضل، ويسر لي كل ما تعسر في عامي هذا، واجعل القادم بالعام الجديد أكثر فرجا وأشد فرحا. وفي نهاية هذا العام سأخبر نفسي كم أنا فخورة بثباتها، فخورة بجهادها وسعيها ومحاولاتها، سأخبرها أني أتباهى بنجاحاتها وبدروس إخفاقاتها، وأني أعتز بكل معركة انتصرت بها على نفسها ضد نفسها. أقدم شكرا لنفسي على كل مرة تجرعت به مرا ومرت بعده بكل ثبات. لنفسي أعلم أنه كان عام صعب الصراع، ولكنك انتصرتي، فهنيئا لي بك نفسا قوية عاقلة قادرة متماسكة في وجه الصعاب. يا عامي القادم كن خير أعوامي، وعدني بالفرج القريب، كن عوضي عن ألم هذا العام، فأنا أؤمن بأن بعد العسر يسرى، فكن ذلك اليسرى بعد عسر هذا العام.